لو انت متخيل ان تدريب طفل التوحد صعب، لا ابدا، تدريب طفل التوحد سهل، بس نعرف ازاي هندربه بشكل صحيح ونقدر نحط الخطه المناسبه للطفل. النهارده ان شاء الله هنتعلم ازاي نقدر نحول طفل التوحد الى طفل مطيع ملتزم ينفذ المطلوب في اقل من 30 يوم. هنشرح ده بالتفصيل وكمان هنشوف عليه فيديو توضيحي يوضح طريقه التنفيذ. خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم، انا دكتور احمد عبد الخالق. النهارده ان شاء الله حلقه جديده من كلامي اونلاين لتعليم امهات اطفال التوحد طريقه تدريب اطفالهم. النهارده هنتكلم في موضوع كيف تحول طفلك الى طفل مطيع وملتزم. الطاعه والالتزام من اهم الاشياء اللي طفل التوحد محتاجها بشكل قوي جدا، لان المشكله الرئيسيه ان طفل التوحد لا يريد ان ينفذ الاوامر، لا يريد ان يعطي ردود افعال، وبالتالي هو لا يستمع الى احد، لا ينفذ طلبات احد، لا يسمع كلام احد، وبالتالي سوف تجد صعوبه شديده جدا ان تعلم طفل التوحد اي مهاره جديده، لانك سوف تصطدم ان هو يرفض التعلم ويرفض التنفيذ. وبالتالي اهم حاجه لازم تعملها واول حاجه لازم تعملها وانت بتدرب طفل التوحد انه يجب ان ينفذ الاوامر، يجب ان يكون طفل مطيع، يجب ان يكون ملتزم. وعشان نعمل الكلام دوت صدقني طفل التوحد هيتغير تغير كبير جدا بفتره قصيره جدا اذا قدرت توصله ان هو ينفذ المطلوب وينفذ الاوامر. بس قبل ما نبتدي احب اشكر الدكتوره حنان محمود، ان هي بصراحه هي اللي علمتني الطريقه دي وانا اتعلمت منها ازاي اشتغل مع طفل التوحد، فعليها مني كل شكر وتحيه وتقدير. نكمل الموضوع بتاعنا. اساس تدريب التوحد بيعتمد على طاعه الاوامر. ليه هو الاساس؟ لان هو ده اللي بيخلي طفل التوحد يقدر بعد كده يتعلم اي مهاره جديده انت تقدر تديها له. طيب، في ناس بتقول ان طفل التوحد لا يفهم الاوامر، لا يستطيع ان يستوعب ماذا نقول، وبالتالي هو لا ينفذ الاوامر. اذا بيحطوا ان سبب عدم تنفيذ طفل التوحد الاوامر انه لا يفهم. طيب، لو خدنا هذا الكلام بشكله كما هو معروض كويس، لما تيجي تقارن طفل طبيعي عنده مثلا 2.5 سنين والطفل ده ما بيتكلمش خالص وطلبت منه حاجه، ايه اللي انت هتبتدي تلاحظه عليه؟ هتلاقي فيه ردود افعال تديك انطباع ان فعلا الولد مش فاهم، ان هو مثلا يبرق لك، ان هو يبص لك مش فاهم ويحسسك بوشه ان هو مش فاهم انت عاوز ايه، او يلتفت يدور انت عاوز ايه او الموضوع فين. المهم هيديك رد فعل ان هو مش فاهم. لكن لما تيجي تعمل الكلام ده مع طفل التوحد سوف تصطدم ان هو متجاهلك تجاهل تام، كأنه غير موجود، كأنه لم يسمع اي شيء. فبالتالي في فرق بين رد فعل طفل لا يعرف شيء، وفي فرق بين طفل يعرف ولكنه لا يريد ان يعطيك رد فعل، او بمعنى اخر هو لا يريد التعاون معك، لا يريد ان يكون هناك تواصل ما بينك وما بينه. وده الفرق الكبير عشان تقدر فعلا تحس ان طفل التوحد يعرف او لا يعرف. طيب، لو حبينا ندور على اصل المشكله، وانا من وجهه نظري هي دي اصل مشكله طفل التوحد، اللي هي انه لا يريد ان يعطيك رد فعل، لانه في الاصل لا يريد التواصل معك. طفل التوحد بيحط نفسه في قوقعه، القوقعه ديت مقفوله عليه، هو فقط مش عايز يتعامل مع حد ولا حد يتعامل معاه الا اذا كان هناك مصلحه سوف يحصل عليها من خلال التعامل معك. وبالتالي لو انت استمريت تترك طفل التوحد يفعل ما يريد، استمريت تترك طفل التوحد كما هو، اللي عاوزه يعمله واللي عاوزه ما يعملوش، رافض عايز يتعامل او مش عاوز يتعامل، سوف تجد في النهايه ان القوقعه التي يضع نفسه فيها تزيد يوم عن يوم، والوضع هيبتدي يسوء يوم عن يوم وينفصل عننا يوم عن يوم، وينتهي به الحال ان هو منعزل عنا تماما، لا يتعلم طريقتنا، لا ياخد خبره التعامل بتاعتنا، لا يريد ان يتعلم مهاره جديده، لا يريد ان يطور من نفسه، وينتهي به الحال انه موجود في مراكز ذوي الاحتياجات الخاصه لانه هو فاقد التعامل معنا تماما. لهذا اهم حاجه انا محتاجها اعلمها لطفل التوحد، فاول حاجه انا بعلمها له هي ان يعطيك رد فعل، وده عشان يحصل هيتم عن طريق حاجه اسمها تدريبات طاعه الاوامر. تدريبات طاعه الاوامر هي عباره عن مجموعه اوامر انت بتديها للطفل. في المعتاد طفل التوحد لما تيجي تديله الاوامر ديت سوف تجد ان هو يرفض التنفيذ، او باللغه العاميه هو بيطنشك، هو مش عاوز يتعامل معك. فورا وفي الحاله ديت لن تقبل الا يعطيك رد فعل، وسوف تذهب الى طفل التوحد تاخذه من يده
ويعني يفعل ما يفعل، يعمل اللي هو عاوز يعمله، هتاخده من ايده وتوديه عند الامر اللي انت اديته له وتخليه ينفذه. انت هنا ظاهريا انت بتجبره او بتفرض عليه تنفيذ الامر، ده الظاهر، لكن هو حقيقة الامر انت تعلمه شيء ينقصه بشدة، الا وهو ان يعطيك رد فعل حتى لو كان يرفض هذا. هي دي اللي هتغير موازين التعامل مع طفل التوحد تماما وانت بتتعامل معاه، ان يكون هناك رد فعل حتى لما بيرفض ان هو ينفذ الامر. هو اداك رد فعل، انت ابتديت توجهه للطريق اللي المفروض يمشي عليه. يجب ان تعطيني رد فعل عندما تتعامل معي. فاللي هيحصل كالتالي: انت حضرتك هتديه الامر اول مره، هيطنشك، هترجع تعيد الامر تاني لكن بصوت فيه شويه حزم عشان تبين ان الموضوع جد مش هزار. ممكن يبص لك لكن هيرفض التنفيذ، وفي الحاله دي هتروح تمسكه من ايده وهتوديه للامر اللي انت اديته له وتخليه ينفذه. يعني هينفذ مهما فعل. ولناخد مثال على كده: تطلب مثلا من طفل التوحد ان هو يفتح الباب، هيطنشك، مش هيرد عليك ولا كأنه سمع اي حاجة على الاطلاق. هترجع تعيد الامر تاني بصوت حزم: لو سمحت افتح الباب، ويكون صوتك فيه حزم. هيلتفت ليه لكن مش هينفذ. هتقوم رايح ماسك الولد وشده معاك لغاية الباب، هيرمي نفسه في الارض، هيحاول يتمرد، هيعمل اللي هو عاوز يعمله. هتخليه يمسك الباب ويفتح أكرة الباب. في اللحظة دي بالذات وانت بتعمل قبل النهاية هتصدقني وتعرف ان كلامي صح، ان القصة فعلا مش قصة انه مش فاهم، القصة فعلا ان هو رافض، ان هو مش عاوز يتعاون، هو بيرفض ان تملي عليه اي شيء على الاطلاق. ولكن انت اعطيت الطفل امر وهو يجب ان ينفذ. زي ما قلت قبل كده في فيديوهاتي، زي الطريقة القديمة في التربية. والدك او والدي لما كان بيدينا امر واحنا صغيرين، هل كنا نجرؤ ان احنا نقول لا؟ هل كنا نجرؤ ان احنا نرفض؟ كنا ننفذ. وكان والدي لا يقبل على الإطلاق أن أرفض التنفيذ، وكان يجب أن أنفذ وإلا سوف تكون هناك عواقب شديدة. الوقت اللي انت محتاجه عشان تنفذ الأمر من بداية ما تطلب منه الأمر لغاية ما الولد ينفذ الأمر 20 ثانية. افتح الباب، من هنا هنبتدي نعد 20 ثانية لغاية ما الولد يروح يفتح الباب، خلصت ال 20 ثانية. في النص بقى يحصل ايه؟ دي مش مشكلتي، هينفذ هينفذ. هتروح هتمسكه، هنروح عند الباب، يعيط، يرمي نفسه في الارض، يعمل اللي يعمله، هتخليه يمسك أكرة الباب وينفذ الامر. لو انت عملت كده هوت كويس، انت ابتديت تحط اول بذرة صحيحة في تدريب طفل التوحد، وهي ان يعطيك رد فعل. طيب الترتيب ازاي هيبقى خلال اليوم؟ انا دايما بحب احط 10 اوامر متتالية وهتتكرر 6 مرات في اليوم. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني انت 10 اوامر الصبح ورا بعض، 10 اوامر مثلا الظهر، 10 اوامر العصر، 10 اوامر المغرب، 10 اوامر العشاء، 10 اوامر قبل ما ينام، تكرروا 6 مرات. انتهى الموضوع. العشر اوامر اللي انا عايز اديهم دول، ايه الحكمة من ان هم يبقوا 10 ورا بعض مش امر واحد؟ انت هنا بتدور على مشكلتك الحقيقية وعاوز تعالجها. ايه مشكلتك الحقيقية؟ الرفض والتمرد. طيب عشان تقضي على الرفض والتمرد، طب هنعمل ايه؟ لو اديت امر واحد ونفذه وانتهى الموضوع على كده، طيب الامر التاني ممكن منفذوش. لكن انت لو وصلت ان انت بتديله 10 اوامر متتالية ورا بعض ونجحت في اخر الشهر انه فعلا ينفذ ال10 اوامر دول بشكل جيد، اذا انت فعلا اقدر اقول ان انت قضيت بنسبة كبيرة على مشكلتك الكبرى في التوحد، الا وهي الرفض والتمرد. لو ادى 10 اوامر ورا بعض بشكل جيد، يبقى انت كده مشكلة التمرد انتهت. وبالتالي انت هتقدر بعد كده لو حبيت تعلمه اي حاجة، تعلمه مهارة جديدة، تعلمه اي حاجة، الولد مش هيقول لك لا، لان هو الموضوع بالنسبة له بقت عادة. فاحنا هنعمل 10 اوامر الصبح، قلنا الامر الواحد هيكمل حوالي 20 ثانية، وفي الحالة ديت لما تيجي تحسبها ان ال10 اوامر مش هيكملوا 6-7 دقايق. 6-7 دقايق 10 اوامر هيتكرروا 6 مرات في اليوم. هنا لازم تاخد بالك من حاجة. زي ما انت كنت
حازم معاه عشان الولد ينفذ الاوامر. لو الولد ابتدى ينفذ لوحده تقلب 180 درجه وتبقى معاه قمه في الحنيه وقمه في الطيبه، وتزغزغه وتلعب معاه وتديله مكافاه وتاخده في حضنك. لازم يفهم كويس قوي ان انت لما هو بيتمرد بابا بيبقى فيه حزم وبيبقى فيه شده، لما هو بينفذ المطلوب بابا بيبقى طيب وبيبقى حنين وبتبقى حياتي جميله وبيديني مكافاه. ده بيساعده ان هو يختار الاصلح له، والاصلح له ان هو يبتدي ينفذ الاوامر. بعض المشاكل اللي بيعملوها الولاد دول في الفتره ان هو لقى نفسه انه مضطر ان هو ينفذ الامر، ان هو يبتدي يجيب لك حاجه مختلفه. لو طلبت منه موزه يروح يجيب لك تفاحه. هو عارف هو بيعمل ايه وهو قاصد يعمل ده، لان هو بيدور على ان هو عاوز يبوظ الموضوع ده، لان هو لا يحب ان ينفذ الاوامر، وبالتالي سوف يفعل المستحيل حتى لا ينفذ، وحتى ان نفذ سوف يفعل المستحيل حتى يكون التنفيذ غير سليم. لكن ماما او بابا لن يسمح بهذا. انا لما هدي امر هتنفذه وهتنفذه صح وتعاملي معاك. هزعل منك جامد جدا لو انت ما نفذتش الامر، وهفرح جامد جدا واكافئك واشجعك لو انت نفذت الامر. ولازم تبقى معاه واضح وصريح في القصه دي. يا بابا يا اما طيب جدا جدا، يا اما بابا حازم جدا جدا جدا. طيب طب وبعدين هل اللي انا بعمله ده هيقدر يحول طفل التوحد فعلا الى طفل مطيع وملتزم؟ ايوه. ليه؟ اولاد التوحد لو انت يعني بتتعامل معاهم هتعرف ان فيهم حته الروتين. يعني ايه الروتين؟ يعني بيتعود على نظام معين ما بيحبش يغيره. فاللي بيحصل كالتالي: انت بتقعد او بالذات اول اسبوع انت بتحاول تضغط في موضوع الاوامر، هو رافض، بتضغط هو رافض، لغايه ما يبتدي يستسلم ويبتدي ينفذ لك اللي هو عاوزه. يوم ورا يوم ورا يوم، اسبوع ورا الثاني، على الاسبوع الثالث هتلاقي ان مقاومته ابتدت تقل، وابتدى الولد يتعود على طاعه الاوامر. والاهم من كده ابتدت تتحول وتبقى عاده، تعود ان ينفذ الاوامر. ودي اقصى طموحي ان انت تقدر تعمله خلال اول 30 يوم. صدقني لو نفذت القصه زي ما انا بقول لك كده اهوت، وحولت الولد الى طفل مطيع وملتزم، بعد كده حياتك معاه سهله. هينفذ المطلوب، هيسمع الكلام، هيقعد معاك تتعلم، وهينفعك حتى بعد كده في الكلام. لما تيجي تطلب منه الكلام هينفذ، لان هو خلاص تعود ان هو يبقى مطيع وملتزم. النقطة الثانية بالذات بعد ما تخلص أول شهر، أنت أول شهر دوت بتركز فيه على الأوامر البسيطة. يعني إيه الأوامر البسيطة؟ يعني هات، خد، هات الموزة من على الترابيزة، افتح الباب، ارمي الورقة في الزبالة، هات المفتاح من على الطاولة، ادي المفتاح لبابا، هات من المفتاح لبابا. كلها أوامر بسيطة. لكن رجاء أنا لا أعلم أحد. إياك أن تتعامل مع طفل التوحد أنه طفل غبي أو طفل لا يفهم أو طفل متخلف عقليا. هذا عاري تماما عن الصحة. طفل التوحد هو طفل ذكي يدرك تماما ماذا يفعل. فلما أنت تبتدي تديله الأمر لا تضع في بالك أنه لا يفهمك، تأكد أنه يفهم وتأكد أنه يرفض التنفيذ. وبالتالي أنا لن أعلمه الأمر. مش هقعد أعلمه يعني إيه موزة ويعني إيه تفاحة ويعني إيه ويعني إيه ويعني إيه. وتقنعنيش أن ولد توحد قاعد معاكم في البيت عنده 3 سنين ولا عنده 4 سنين مش عارف يعني إيه موزة ومش عارف يعني إيه تفاحة. لا طبعا عارف، لكن هو رافض التعاون. فرجاء تعامل معه من اللحظة الأولى أنه يفهمك جيدا وأنه يرفض التنفيذ، وأن ماما وبابا لن يقبل برفضه للتنفيذ. طيب ايه السن المناسب اللي نقدر نبتدي بيه تدريبات الأوامر؟ تدريبات الأوامر نقدر نبتديها من سن 2 سنين. في ناس تقولي ده سن صغير ومش فاهم. لا سيدي الكريم، أنت يعني معركتك الأولى والأخيرة مع رد الفعل، فيجب أن تبدأ بيها يعني بشكل مبكر. لما تبتدي بدري رد الفعل هيبقى سريع مع الولد، واستجابه الولد اللي عنده 2 سنين لطاعه الاوامر اسرع بكتير لما تيجي تعملها عن طفل عن 3 سنين، غير لما تيجي تعملها عن طفل عنده 4 سنين، غير لما تيجي طفل عن تعملها عن 6 سنين. بتفرق في ايه؟ بتفرق في المقاومه. يعني ايه المقاومه؟ يعني الرفض، قوه الرفض. في الطفل الصغير سن 2 سنين بيبقى الرفض ضعيف، فانت هتلاقي من اول اسبوع الدنيا ابتدت تحس فورا ان ابنك ابتدى يتحسن. لكن اللي عنده 6 سنين وهتبتدي معاه الكلام ده، لا، الموضوع هتبقى اول اسبوع دي يعني صراع دامي ما بينك وبينه. هو عاوز يفرض سيطرته عليك وانت عايز تفرض سيطرته عليه، والموضوع يعني دخل في مشاده قويه جدا ما بينكم، وبياخد وقت اطول لغايه ما يستسلم. عاده برضه مش هيخلص الشهر غير وانت حاسس ان هو فعلا ابتدى يستجيب، ابتدى يتحسن، ابتدى ينفذ المطلوب. ولكن نقطة مهمة جدا، ودي يعني مهمة إلى أقصى درجة: إياك أن تعطي أمر ولا ينفذ. هذه غلطة قاتلة. بمعنى إيه؟ بمعنى لما تدي أمر هيتنفذ، أو ما تدوش من الأول.
ما ينفعش وانت بتشتغل بالطريقه دي تدي له امر وبعدين عيط فيجي بابا زعلان انت ليه بتجبريه على التنفيذ. لا، سيبيه كده. انت طفل التوحد طفل ذكي جدا، هيبتدي يفهم كويس ان نقطه الضعف عند بابا، يقوم جاري عند بابا، باظ التدريب. ودي برضو نقطة في غاية الأهمية، دي بقولها لكل أم، لازم تتفقي مع بابا قبل ما تبتدي التدريب. ما ينفعش أنت بتشتغلي في ناحية ويجي بابا يعني يمشي عكس ما احنا بنعمل، فبالتالي نتائجك في الآخر هتبقى ضعيفة. لازم أنتوا تشتركوا مع بعض. وعادة يعني أنا عندي مشكلة كبيرة جدا مع الأبهات يعني في القصة دي. فالأبهات بشكل عام ليهم حاجتين: يا اما الاب جزاه الله خيرا يشتغل معانا ويساعدنا، وصدقني ده هيقلل المده، او يسيب الموضوع لماما وهو ينسحب. لان اللي بيحصل حرام عليكي تعملي فيه كده. ازاي تخليه يروح نفذ الاوامر؟ سيبيه على راحته، فبالتالي الولد انتصر، الولد عرف يفرض رايه عليكي، وبالتالي مش هتعرفي تجيبي نتيجه. فانت لازم تبقي متفقه الاول مع بابا قبل ما نبتدي نتدرب. اول شهر بنركز تماما على الاوامر البسيطه، لما يتحسن فيها ويبقى كويس على الشهر الثاني ببتدي انقلها لحاجه اسمها الاوامر المركبه. يعني ايه المركبه؟ يعني الامر في اتنين. الامر البسيطه على سبيل المثال مثلا هات الموزه من على الطاوله، لكن الامر المركب روح افتح الثلاجه وهات العصير، روح غرفه النوم افتح الدولاب وهات البنطلون. ده اسمه امر مركب، ان هو يبقوا امرين في امر واحد. وكالعاده ودي قاعده لازم تبقوا عارفينها، اي خطه جديده او اي تدريب جديد طفل التوحد يرفضه. دي قاعده موجوده في كل خطوه من الخطوات اللي انا بشتغل بيها. انا بشتغل مع طفل التوحد لمده تقريبا عام، 12 خطوه. كل خطوه في البدايه لازم يبتدي يرفض، لان طبعهم يحب الروتين، يحب يبقى وضعه زي ما هو، فبيرفض كل خطوه جديده. ولكن انا هصر على تنفيذ الاوامر المركبه لغايه ما في الاخر على اخر الشهر الثاني يكون وصل انه بينفذ الاوامر المركبه بكل جديه. صدقوني لو طبقتوا هذا الكلام هتحس بفرق من اول اسبوعين، مش من اول شهر، من اول اسبوعين. وعلى اخر الشهر هتلاقي ابنك بقى مطيع، بقى ملتزم، بقى بينفذ المطلوب. وده هيساعدك بشكل جبار بعد كده لما تيجي تعلمه اي حاجه، لان انت زرعت فيه من البدايه انه يكون له رد فعل، لازم يديك رد فعل. طيب انا شرحت الطريقه ازاي نحوله الى طفل مطيع ملتزم. دلوقتي ان شاء الله في النهايه اطلب منكم لو سمحت كل ام هتبتدي تطبق الكلام دوت، ارجو انها بعد ما تطبقه تيجي في نفس الفيديو على الكومنتات بتاعتنا على اليوتيوب تكتب عملت ايه والنتائج بتاعتها ايه والوضع ايه، بحيث لو هي عندها مشكله انا هرد عليها في موضوع، رجاء في موضوع طاعة الأوامر، عشان الدنيا ما تتشتتش. اللي هيكتب في الكومنتات يكتب لي في موضوع طاعة الأوامر عمل ايه المشاكل اللي قابلته، وانا هرد عليه وهقول له يعمل ايه. لو قابلته مشكلة هقول له الحل بتاعها في مشكلة طاعة الأوامر رجاء. كويس. دلوقتي هطلب منكم ان احنا هنشوف الفيديو ده هيبين لكم ازاي نقدر ننفذ الكلام دوت، وازاي تخلي طفل التوحد ينفذ الامر، وان انت ما تسمحش برفضه ابدا. بس قبل ما تشوفوا الفيديو رجاء ما تنسوش نعمل سبسكرايب للقناه، ومستني الكومنتات بتاعتكم. بالتوفيق وربنا معاكم. نبدا الفيديو. Teeth, okay? Benjamin, we're gonna brush teeth. Come with mama. Let's brush our teeth. Let's brush our teeth. Come on. Come on. We're gonna brush our teeth, okay? You have to brush teeth. You have to go to sleep. Brush teeth, Benjamin. We're gonna brush our teeth, okay? You can do it. You're a big boy. Big boy, brush teeth. Brush teeth, Benjamin. Okay. Mommy's gonna help then. Okay. Mommy's gonna help. Come on. You can do it, sweetie. Help mama. We brush, we brush, we brush. We brush, we brush, we brush. We brush, we brush, we brush. Good boy. Thank you. We're gonna brush our teeth, okay? You gonna help mama? Thank you. We're gonna brush. We're gonna brush. I know you don't like it, but we have to brush, okay? Come on. You can do it, you can do it, Benjamin. All right. I know you don't want to. I know you don't want to, okay? Here. Come on. Come on, you can do it. Help mama. Come on. Big boy. Big boy. Come on. Big boy. Come on. Big boy, you can do it.
Good job, see? Good boy. Good job, Benjamin. Alright. You're a big boy. It's okay. You can do it. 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 We brush, we brush, we brush. We brush, we brush, we brush. Hi, all the daily, oh. We brush, we brush, we brush. See? Good job. I'm so proud of you. I know you don't like that touching your mouth. It's okay. It's okay, see? Now let's wash hands. Wash hands. Wash hands, big boy. Wash hands. We're just going to wash hands. Huh? Wash hands. Ooh. Scrub, we scrub, we scrub. Scrub, we scrub, we scrub. Thank you. Then we rinse. And we dry. Good job. Big boy. Okay, now we